السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد دون لو مونتاج دي موش فيرسيون ماروكان. هاد الفيديو غادي نمونطيو فيه لي نيا بوبر، ان بوبر تري كوني بور لا جي تي اللي تنيتيليزيو فيه ان بو دو ماتيريال سبيسيال دي زامسون qui sont la référence Gamakatsu SL12S. La taille la plus utilisée c'est 6 mais هادي راه 8. نعطيكم idée sur la taille par rapport à la main. بيان سور كل واحد وجهة النظر ديالو، كاين اللي باغي يكبر كاين اللي باغي يصغر. مي هادو لي بلوز لي تيت دو بوبر سون اون فورم دور flottant et vont donner l'effet pop. داكشي علاش لا فورم عندهم بحال هاديك. تنبلاصيو لامسون بهاد الطريقة. إذا تنحاولو نوجدوهم ونخدموهم شوية، نحاولو نوجدو البلاصة اللي غتجي فيها لامسون نفينيوها شوية. يقدرو يكونو عندنا لوان بزاف. مهم هادو أمونتي بلا فيبر سانتيتيك اللي تتعطي الفوليوم واللي فيها شوية د لا بريونس. هاد لي فيبر سون تري انتيريسون بور لي مونتاج دي ستريمر. il faut les avoir. malheureusement les gros موش لي غروس موش تيستعملو بزاف تاع الفيبر، مي ما عندنا ما نديرو. هذا تا هو فيبر سانتيتيك فلاشي، فيه بزاف تاع ليفي. نقدروا نستعملو ديامون بيرل اركونسيال اي بي كريستال فلاش اللي غنستعملوهم بور لا سوا. غادي ماشي مهم لا طاي د لا سوا 8 0 6 0 10 0 بيسكو سا فا ايت كاشي، وغادي ندير كول سبيسيال بور لا رونفورسي. كما قلنا كريستال فلاش فيه تا هو لوان بزاف. المهم هذا سي ان بو دو فيبر ناتورال ولا سانتيتيك نوار باش نديرو الكونتراست، ونبداو على بركة الله ان شاء الله نمونطيو هاد لونيا بوبر. نتمنى تكون الامور مزيان. كما قلنا الخيط كما درنا ليه ماشي مهم بيسكو لا كول ديجا غتعاوننا. غنبداو بار لا فيكساسيون ديال الخيط وناخدو الفيبر. هاد الفيبر هادي كما قلت مهمة بزاف لحقاش ميم في الماء تتبقى شادة الفوليوم. دونك تنفيكسيو البخوميي بو بيسكو طويلة، نفيكسيو ان بخوميي بو مزيان. متنساوش بأنه غتكون تري دوماج أنه فاش تبدا تصيد شي نهار تقطع لك الخيط. يعني من الأحسن تسيكوريزيوه، ناخدو الطول اللي بغينا تقريبا لا موتي ان بو بلوس كو لا موتي، ولوطخ غنديروه تا هو باش يزيد يعطينا الفوليوم. لاحظوا بأنه هاد النوبة الفوليوم غيكون بلوس سور الأول ولكن في اللخر ما يكونش فوليوم بزاف، بحال تعطي داك لا فورم دو بواسون اللي تتصغار من اللخر. فيكسيو كريستال فلاش اللي تيعطيو بحال لي زيكاي، تعطي الرفلي مع لا لوميير مع الشمس. اي بي تنزيدو لي فيبر سانتيتيك فلاشي. هاد النوبة نستعملو ديامون. هادو كاملين لو رول ديالهم تيعطيو ليفي بحال لي زيكاي بريونس اللي تاتيري البواسون دو لوان. هذا المونتاج يبقى فالابل ميم بور لي ستريمر اللي بغيتو بروشي باخ اي حليش. المهم تنفيكسيو. لا بلوبار دي بواسون سون اون ان فونتر او موان بلون اللي تيبان الحوت، و البلون سا ريبريزونط لي زالفان. تنشدو شوية د لا فيبر ناتورال بحال د لا لين د لاما ولا تاع لي موطون ايسلندي، تناخدو غير واحد شوية بور ميتر لو كونتراست بيسكو طويلة تنحاولو نستعملو على دو فوا. هذا ايفي تيبقى مهم، داك الكونتراست تيبقى مهم لحقاش مع الموفمون تاع لا موش تياتيري لي بواسون. المهم دابا في الكرة سبيسيال ديما تنحاولو نديروها بعيدة جهة اليد لحقاش نعرفوها ديفيزي. إلا غفلاتنا غادي نصيدو، وتنحطوها في لا تيت ديالنا وتنديرو شوية كولا سبيسيال
بيان سور تنحاولو نديرو كلاس سبيسيال بشوية بشوية، نفيكسيو بشوية ونزيدو عاوتاني جهة اخرى تنحاولو ماكسيموم نبريسيو، وفي اللخر عاد باش نديرو لا كونتيتي فينال ديال الكور سبيسيال اللي غتشد لينا كلشي. هانتوما تنبدا بالبلاصة البعيدة تنبقى غادي وتنزيد باش كل سبيسيال ما ديفيسيليش ليا في لي فيبر وتقصح ليا داك لابارتي التانية. Je dois faire très attention. المهم هو le principe de montage il est simple, ça prend un peu de temps et il faut avoir les matières pour faire. وهو تقريبا واجد دابا غادي ندوزو للفينيسيون تاع لا تيت اللي نقدرو نخليوه بحال هكا ولا نحلقو عليه. دابا غادي نستعملو لارالديت باش الا فوا نديرو فيها لي بايات وتعطي لاسبي بريون او ميم طون تقصح داك لاموس، يعني ماشي من العضه الاولى يتفرتك لاموس، تكون شويه قاصحه. لو بو سي دو كوفريغ هداك، نقدروا نخليوها ناتوريل كيما قلت لك، ولكن انا جو في كونفيونس لهاداك لي بيرل تيبانو من اللور. لي زيات لي زيو تقدر تشريوهم وتقدروا تصوبوهم راسكم هانتوما لي زيات. دابا انا تنقاد ليهم شويه ديال لي بيرل وتنفيكسيهم وكم سا جو لي كوستوميز على الشكل اللي بغيت، ميم لا طاي كبيره ان سينيال او تري انتريسون. المهم هادي افكار غير زايده، تنزيد فوقهم شويه ديال لا ريزين ديرسيسور بليس ريزين. انا تنحاولو ومن بعد نكملو نكوفريو لي زيو ونحاولو نكملو الفينيسيون ديالنا ديال لا تيت. بزاف ديال الانواع تاع تقدر تمونطيهم، هاهما دي ريزولطا ديال كلكو مونتاج.